إخوان السلام عليكم ورحمة الله. معكم اليوم المحدث قالوا غير باش نقدم. قال لي الناس ما يسمعونيش لينا بعيد على الميكروفون. ايوا نقربوا هنا نشوف واش هي فهمتي. غادي نحاولوا نقربوه بدا تسمعونا. غير نقدموا ريوسنا للناس اللي ما تعرفوناش. نحنايا واحد هذا الحديث نديروه بمناسبة رمضان الكريم للأعضاء ديالنا اللي هما عبر العالم اللي تنتميو للمعهد الشريف السامي العالي الملكي تاع السكرية عبر العالم. حنايا مستقلين، ما عندنا حتى شي توجه وما تنتميو حتى شي منظمة ولا جمعية ولا وزارة including وزارة الديانة، لا علاقة لها. حنايا تنوجهو هذا لأن حنايا تناقشوا المواضيع الاجتماعية، لأن من التجربة ديالنا العميقة مش يعني العميقة شكرا، من التجربة العميقة من عهد اسمه من ذاك الملك ديال محمد الخامس مشى للسما، ولدو الحسن الثاني ولا يعمل الدروس الدينية ديال الحسنية، ماشي تاع ديال لا ديالو هو. وكنا نتصنتو لهم. ايوا دابا دوك الاحاديث ديال الحسنية او هذاك تقريبا كلشي بحال. ايوا علاش نبقى نعاودو داك الشيء؟ حنايا لا تنطرقوا المواضيع الاجتماعية اللي كل نهار وكاين مشكل. بحال دابا اليوم المشكل قال لك ديك المحكمة الإدارية. ايوا المحكمة الإدارية حكموا بأن هذاك عمارة الحمارة ذاك القرار اللي اتخذ ضد ديك الشركة المغربية اللي ما بغاوش يعطيوه يدوروا معاه، قالوا لي بأن هادشي ماشي هذا، وربحوا الدعوة ديالهم. ولكن دابا هذا الوزير اللي تيقرر واللي تيبني ما يسمونه باللغة البالي فرونسي بنا كارسونيير في وسط الوزارة باش يمارس النكاح ديالو خارج عن اسمه الزواج. بفلوسكم نتوما الشعب نتوما المغاربة المقهورين، فلوسكم بنا كارسونية في وسط الوزارة باش يولي ينكح فيها. دار كارسونية تما. هذا عمارة الحمارة. وهذا عمارة في حمارة كون كان في شي دولة فيها الديمقراطية بالمعنى الكلمة ماشي التمثيل كون استقل. من حكمت عليه المحكمة الإدارية قالت لي انت يا وليتي طاغي على هذه الشركة المغربية. وهذا حقرهم. علاش؟ لأن اللي هما ملي كانوا تيوجدوا الحكم مشاو لتركيا دورات معاهم وقراتهم وجداتهم وجاو خدوا البوفوار. ودابا تيرجعوا تيرن فيفا ما يسميناه. حك لك دابا بغا يدير الشركة التركية صحة. ايوا لو دوك المغاربه ناضوا دعاوه في المحكمه تبعوا القانون المساطير مش المسطره لا المساطير. هي كون كان المسطره كنا نقولوا مبارك مسعود تبعوا المساطير ديالهم وربحوه. ولكن دابا خصو يستقل. اولا هو الشفار معروفه ما عندنا ما نديرو به فهمتي. قال لي واش انت جيت تطلق لي الحديث ولا لا حنا ماشي نطلق لك الحديث، حنا نتكلموا جميع المواضيع فيها الحديث وفيها هذا وفيها هذا متنوع. هذا الدرس اللي نعطيه متنوع. هذا العماره الحماره هذا الوزير ديال تيجهز اش يجهز الرمله لعباد الله. ايوا هو المحكمه وما يستانفش لان حنايا في الدوله المغربيه ما عندناش هذه التربيه كما اللي يقول الاخر ديال بلجيكا. التربيه ديال الاستقاله ما عندهمش. مازال ما تعرفوش شناهي قوتيها قول بحال صافي سيفيني ولكن ما عندنا غير يتكلم. قال لك المجلس البلدي غادي ياخذ هذا غادي يوقفوا معاهم وانتم بعتوا الارض ديال الكلوب ميديتيرانيان. الكلوب ميد باعوا هذا الحرام. علاش؟ لان الارض عندها واحد استراتيجيه مدي حدا البحر 8 ديال الهكتارات. قال لك غادي يحولوه لصويره. ايوا مزيان يحولوه لصويره. علاش ما يحولوش الخدامه حتى هما صويره ياك يخلقوا حل هذا اسمه واش يقول ليه كلوب ميديتيراني يحلو تيتبنى الاخر. ملي تبدا الاخر ركب الخدامه ديهم الصويره. واللي بغى يمشي مرحبا به واللي ما بغاش يمشي خلصوه.
لا هما دابا قال لك ديك اسمها هذاك الديبارتمون ديال هيومن ريسورسز، هذاك شو البيرسونيل، العلاقات، هيومن ريسورسز، ما نعرفش نقول لها، هيومن ريسورسز هذوك تلقى ادعاءات يقول لهم غير تقبلوا التفاوض ونجروا عليكم. ايوا دابا هذا الضغط، هذا شنو هذه الحقره هي مولفين بها، فهمتي. هاد اسمهم هاد الاداره ديال كلوب ميد مستعملين داك الهيومن ريسورس يهدوا في الموظفين، الخدامه 300 واحد، عازل عليها لي جارديني، وزيد عليها هذوك الحرام السيكوريتي، وزيد عليها لادمينستريشن. ايوا قال لك هو هذاك الميديتراني يمكن في العالم كله فيه ماشي تلقى لك الميديتراني غير الانجليز، ما عليناش. فلهذا علاش بغا غادي يسدو، قال لك حكا داك ازولاي دار، وازولاي يخدم لمصلحته. الا جاب البيزنس جابو لتما راه مزيان، راه لان داك البيزنس الميديتراني شكون جابو الحسن الثاني قبل لا كوب دي موند بعام 65. ما عليناش. فاش درنا المظاهرات، فاش درنا في الدار البيضاء، دابا غادي يخرجوهم لا فلان لا جوج. تعدوا قال لك حكا ذكرنا مع الاعضاء ديال المجلس البلدي والبرلمانيين، قال لك هما من العداله والتنميه، ووزير السياحه من العداله والتنميه، ووزير الشغل تا هو من العداله والتنميه، ومن الاكادير. الحرام عليك وزير الشغل ما خدمت ما خلصت الموظفه ديالو، الكتيبه ديالو خلص ليها لاكيس سوسيال. هذا يديروا لهم يدمسوهم ويفيروا عليهم. هذا مشى لان ما كاينش الظلم. واش نتوما غتبقى تعاود عليك الطوانجي يتكلم عليكم، ويلي نوضوا حتى الجوده تغوتوا، ولا عملوا واحد التيك اوفر ديال الكلوب ميديتراني. حلوه نتوما، خذوه حلوه. لكن الارض فابوها، الارض عاد لهم الحسن الثاني مرت درهم. ايوا خذوها تيك اوفر ديال الخدامه. شوفوا مع شي بانكر، شي واحد في الفاينانس يشوف فيه هذا، وخذوا داك الميديتراني من عندهم، لان ما عندهمش حق يبيعوه شنو هو. لا ما تدخلش لي الامير، لا مابقاش تقول لي الامير هشام، خليه الله يعمر، ديروا لنا شي مشكل مع خوه. لا ما احنا ما قلنا والو. هذوك اللي بغاو ياخذوا ديك الارض هذيك لا، قولوا لا حنايا وتنوض السلطه المحليه تعاونهم. هذاك كلمه السلطه المحليه الشفاره هما اللي قلبوهم انتي. فعلاش ما ياخذوش الخدامه، ياخذوا الكلوب ميديتراني ويمشيوه. راه كاين اللي عنده 20 عام ديال الخبره، كاين اللي عنده 30 عام، وزعما راه تيمشيو لفرنسا يخدموا، تيمشيو يعملوا دوك التبادل. شي يمشي عنده، كاين تيمشيو ما تيبقى ما تيرجعش، وكاين تيرجعوا هذا عندهم الخبره. علاش ما ياخذوش هما ويمشيو ويجيبوا شي مستثمر ومع شي بنكه ولا شي فند ويشدوه ويرجعوه ديالهم هما. ويحيدوا لك ماشي كلوب ماد، يرجعوا لك كلوب اطلنطيك. واش دا الميديتراني كيفاش قال هما داروا كلوب ميديتراني حدا فرنسا الفوق كاين البرد، جابوا داروا الكلوب الاولين في الميديتراني، فهمتي عليك الشمس كاين داكشي. دا هما هذا داروا في اكادير، واش جا الميديتراني في الاطلنطيك. معليش. فلهذا هذا من النصيحه ديالي انا ماشي فاينانشال ادفايزر. عملت فاينانشال ادفايزر، عملنا واحد 4 سنين ما صبرنا فيها والو، وخرجنا لان حيدوا لنا لا كوميسيون ما قدرتش قودتها على ليكونومي. معليش. هذا موضوع اخر نتكلموا عليه في عن مقارب مالنا دربانين. فهمتي. دابا هذوك الخدامه ديال الكلوب ميديتراني حاولوا نتوما شدوه هذاك ومشوه. ما كاينش دخلوا تما واتصلوا مع لي زاجونس دو فواياج وهذا، ويقولوا الحكومه تحيد داك الحجر ولا الكياس، تحيدو تخلي الناس يتموا جايين. ايوا ومشيو بعدا بالسياحه الداخليه. غير حداهم ما يخلوش لكم العباين داكشي ديال المغاربه يطيبوا لكم في البيوت. مانيش. ايوا بداو من تما، من بعد شدوا السياح الاجانب الميديتراني. ما كاين لا بغى يمشي بوحدو. نتوما شدوه، نتوما خدامين تما. واش هذيك كان دابا عندنا حكومه مزيانه، والوزير الاول واش من وزير هذاك اللي يتفلها في الضوء. هذاك الشيء اللي حكاو ما في والو. ولا اخنوش. هو اخنوش عنده الفلوس، الله شلو عندهم الفلوس. هذه هي الفرصه. واخنوش يبين حنت يديه مع بن جلون ديال البي ام سي يتكلموا، يقول لا ما نخليهمش نضيعوش 300 واحد 300 عائله ولا 400. لا غادي نشدوه وغادي يولي في يد المغاربه. المغاربه
وبيخدموا صافي. وهذا بقى هذا هو الحل. شوف هذا هو الحل اللي نقول انا، ماشي محلل. لا بغيتي محلل سي عندك اللي برلين، هذاك اللي برلين مانياش. قال لك هذوك اسمهم، شوف النفاق. هادو الساكنه ديال حي الحراريين في طنجه. وشوف هما عندهم الشوماج. ديك الناحيه اللي فيها هما ما كايناش شرطيات، كاين الزبل، كاين كلشي. وطالبين نطالب بالمسجد، بناء والمسجد ربي دار فيهم الخير، ما كملش عليه، يكمل ليه البني. صافي سدوا. قول لي يرجعوا لكم شي نادي. ما كيتيخوتوا. شو هذه تحريم مريض. هذه كيما يقول لك اسمه ذاك الدكتور العسكري مراد الصغير، تيقول لهم الداعشيين في طنجه هما دايرين دابا احتجاجات على قال لك الجامع مازال ما كمل. ولا يكمل دين مو حنا سقنا، حنا ما محتاجين، ما عندناش الجوامع. عندنا شوف بعدا الشانطي. واش عندكم الشانطي وعندكم الاناره وعندكم القواز ديال الماء وعندكم دراسه وعندكم الحوانت تما، عندكم المصحه، عندكم هذه. وكي تخوتوا بغينا المسجد خصو يتبنى لا يبني ديال مو تقاوضوا داعشين اخرين. مانيش غدا كتبوا لي عاوتاني قول لي راني كافر. انا ماشي كافر، انتم هما الكفار. النفاق ما عندك. قال لي اش خصك يا عريان؟ قال لي خصني خاتم يا مولاي. وتنشوف الزباله تما، الزباله فوق هذيك المدينه. حي الحراريين. اش من الحي الحراريين هذا؟ هما يدوروا في الداعشين. يقول لي هنايا هذا واش جابوا هذا ديال ما كيجاب. هذا دابا يجي هاك الميديتيراني تيبان لي انايا فينا. ها هو الذي 1 2 3 4. يلاه حيد. ها هو هما تيعاودوا. سيروا تقاودوا. شوف الارض، كاين الارض محفره. الساكنه في خطر اذا ما تبناش لهم الجامع. شوفوا الجهل. شوفوا غسيل العقل. هذيك طنجه هي اسمه السونتر ديال التيروريزم. هما اللي كانوا تيوجدوا الشباب ديالنا من اوروبا تيجوا لطنجه، تيغسلوا لهم الشعر، ماشي الشعر، تيغسلوا لهم لو سيرفو، وتسيطوهم يتفرقعوا في ذوك الدول، سوريا والعراق من طنجه. هما دابا شفتوا باش تعرفوا هادو هما الداعشين ديال المستقبل. معليش فين هي الورقه نجبدوها هنايا. فين هي؟ ما جوج كاتبين. قال لي لك اسمه، قال لي لك ديال هذاك الغصاب المغتصب، هذاك اللي عنده الموستاش، ابراهيم شي حاجه، ابراهيم رخيص ولا شي. قال لك في لوغرونيو فين حاطين تما. ما فين جات لوغرونيو؟ قلبت على في الجغرافيا مازال لقيتها. قال لك 500 كيلومتر من عنده هو. ايوا ما كاينش مغاربه في لوغرونيو. نمشي يصدعوا بالليل. خرجوا غوتوا وجيبوا الصحفيين. هما اليوم قتلوا لهم 2 صحفيين بوركينا فاسو. قتلوهم ذنوب المغرب. مانيش الاخر داك خرج داك الليل، ياك الليل خرج بالليل. هذا بعد خرج بالليل قال لهم بان المخابرات المغربيه هما اللي قتلوهم. السبب ديالهم 2 صحفيين اللي ماتوا في بوركينا فاسو. ودابا راه يسب بها في المغرب. هذا قال لك كيفاش تقولوا بان رئيس دوله؟ وانا انا خصني نكون رئيس دوله. انا عندي 125 الف واحد وزياده تابعيني. تابعين ما فين تابعين. هذا قلت انا اللي خصني نولي رئيس دوله وهميه. ايوا دابا قال لك رئيس دوله، قال لك تعرفوه في صبالي، وثاني تعرفوه في صبالي. انت اللي كتخيم في صبالي شي ايامات. وزيد على بلجيكا وزيد لا مالين. قال لك هذا رئيس دوله. رئيس دوله. قال لك كيفاش يقول للمغاربه تلقي به الدعايه بانه داخل باسبور مدرع. اي شوف هذا الليلي هذا مازال ما حشم. تيقول لك رئيس دوله. راه تلقاو انت ولا وياه. هذوك الصحفيين ماتوا قتلوهم دوك عوازه ديال بوركينا فاسو. وكاع قتلوهم المخابرات. ايوا انت كاع ما شفتيش يديروا لنا حنا الصبا شادين عندهم مغتصب ماشي مغتصب، غصاب، ريبيس بالعربيه بالانجليش. ريبيس شادين تما دايرين لي والو. ما غاديش نحاكموه. ماشي مصلحه اسبانيا. واش مصلحه اسبانيا؟ صيفط لكم شي واحد شي 1000 عزي راه عندنا موجود. غنقول لهم هلا سيروا.
نعلمهم كيفاش نسيرو نلبسو ونصيفطوهم لكم تما. ايوا هادشي اللي بغيتو. ايوا ملي قال لك هذا ماشي. اليوم بان لي هذاك اسمهم دوك الناس تقول لهم هما المحسنين كانوا في ديك الروضه ماشي الرويضه اللي كاينه في كيلوساك، لا الروضه فين تيلوحوا بنادم، فين تيموت بنادم. مشاو تما تينقيو القبر ديال الظلمي، تينقيو القبر ديال الظلمي. ايوا هو الظلمي شتي دابا، هو الظلمي اللي تشوفوا فينا هو درناه تما، هو شتيه، هو الظلمي، هو شتيه دابا، هو الظلمي راه. اليوم مشاو وقيلا كانت الذكرى ديالو اليوم، مشاو نقاو ليه القبر وكبوا شويه الماء وداكشي ونقاو وقراو ديك اسمها القرايه. وجاو تما. وعلى الاخر ما دوروش مع دوك الدراري اللي غسلوا ليهم ونقاوهم، تيتسقموا، قال لي عطاهم درهم، عطاهم درهم وقال لهم قسموها ديالكم. شتي التسقريم. الناس يدو. هذا هو اللي بغى، اللي كان من الرجا بغى يدير ظلمي ظلمي. ايوا هو شتيه، هو هنايا. هو هذايا. هذا اليوم شتم في التليفون شتم. فين هو عاوتاني. بلاتي الليلة فين هو عاوتاني. تكلم لا تكلم لا تكلم صافي جاي، ما نطولش عليكم بزاف. كتبوا لي بعض المغاربه، كتبوا لي واحد المغربي ولا مغربيه قال لك حكات هذه تدعم الكاراتيه وراجلها، وملي تيكونوا تيترينيو هذا ملي تعطي شي بوز ولا تيدير لها بحال هكا، تيمس ليها المؤخره ديالها. قال لك تيمس ليها. هذا شنو قلت لك؟ واش الصيام دايز لهم ملي تيمس ليها المؤخره هذيك هكا تيترينو داكشي اللي كانت عرفتها. مرات هذا يدي ليها هو تيدير لها. ايوا قال لك واش الصيام غادي يبقى الصيام ولا واش من الصيام؟ نتوما كاع صايمين بلا ماشي سوقنا. ايوا نتوما وجهكم الا خدتي شويه ديال مع ديك الضربه وحسيتي بشي حاجه هذاك هذيك الساعه غادي تمشي توضاي ولا دوشي باش تبردي شويه. ولا هو كذلك، الا هو مين يمسك حاكم المؤخره ديالك وحس بشي حاجه شي هذا هذاك الشيء وكذا، ومع انت قلتي بانه راجلك ولا مع داكشي. ايوا نتوما الصافيين تمسوا عباد الله، تمسوا ترامي عباد الله غير في وقت لونطرينمون. سيروا واش تضحكوا عليا تشدوا فيا انايا. فلهذا هو انا جاوبتكم دابا وهذا مدي. قال لي واحد تنقل مع المهداوي. لا يا اخي، هذاك الشيء اللي تكلمت عليه البارح انا قلتو. شوف الفيديوهات ديال 3 ايام، بعض الحوايج قلتهم 3 ايام قبل المهداوي يخرج يتكلم عليهم. فلهذا انا ما تنقلش. انايا عندي البرقاقه ديالي في انحاء العالم، ماشي نقول ديال الحوت، لا البرقاقه ديال النميمه تيسيطوا لي الاخبار فريش. وعاد هذاك المهداوي تيقول لا قال لك تنقل منهم، ما نقولش انا ما نقل. كون كنت نقل كنا راني في البرلمان كنا راني انا في البرلمان كون كنت نقل، ولكن ما نعرفش نقل لا نعرف غير الكوبي. فلهذا عاود لك راك تقول لي نقل مع المهداوي، تقاو انت ولا المهداوي تصدع لي كاري الله يرحم باك. طلع لي الدم كاري هذايا تقول لي المهداوي ما تدخلني بها مش عارف. معليش. تحيه الاخ المهداوي. عجاني فينا هو فاش لحقنا. قال لي واحد واش تسكن في الكارتون؟ تنسكن في الكارتون. تنسكن واش بدي نوريك هادشي ديال اسمو ديال الموسيقى ولا تنخطب عليكم؟ لا عمل الكارتون هنايا ومنها تيحبس البروديه. تيحبس البروديه من الكارتون ديالو هنايا وزيدوا عاوتاني باش نلوحوا. هذا الكارتون منين سالي منو منين سالي رمضان غادي نصيفط لكم من المغرب باش تكتبوا فيه دوك اللافتات وتخرجوا تعملوا الاحتجاج. المظاهرات السلميه. احنا ما نهدوش على المظاهرات السلميه. قال لي واحد هذيك شتا هذه 4 ايام واحد المراه عندها 84 عام. الارض ديالها جاو دخلوا لها الصحراء قال لهم دوزوا الطريق، قالت لهم وقفت لهم في الطريق شدوها خشوها في الحبس شهر ودوزوا الطريق وطلقوها. تعدى عليها واحد يقول لي بلاتي نقلب على مش سوقي انا عندي. انا ما خاسر والو، الناس كتبوا لي نكتب لكم وصافي. واش هذيك داز في التواصل الاجتماعي، تكلمت مع هذيك ديال شوف تي في هي اللي قالتها.
وواحد السيد كتب لي قال لي شوف شوف لا شوف قال لك شوف الحقرة بلاتي فين هي تكلمنا قاعد دابا تكلم قاعد هذا السيد هذا هو واش تي سميتو بوطويل الصحراوي ولا القحبة الصحراويين تصرو هذا الصحراوي وقيلا هو القايد شي حاجة ما عرفت ولكن ما كاين باس لو ورينا الصور فين نشوف الصور تبان مزيان هذا تعرفوا هذا واش تيه هذا قال تعدى على ديك المرأة. هاد المرأة عندها 83 ولا 84 ما عقلش مسكينة ما عارفاش ما كانش يديروا داكشي. هاد الأرض ديالها هي من خاتم على والديها وكلشي وما مجوجة لا والو واش خدوا الأرض صحة ما قالوش ندوروا معاك ولا شي حاجة ما فسروش ليها القانون قال لها بأن الأرض ديالنا ولا شي حاجة ما قالوا لها والو قال لها تحيدي ما تحيديش شدوها خشوها في الحبس. قالوا لها هرستي التراكتور وهاد المرأة هادي كيفاش تهرس التراكتور بيديها باب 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 لا شي الكذوب. وداك القاري تيحكم لأنه فاسد هو فاسد هو. دابا كاين واحد ثاني عاوتاني عندي واحد الحاجة أخرى ثاني واحد القاضي تا هو تعدى على واحد عاوتاني جا شرا الأرض اللي حداهم ويحيد عليهم الطريق. هما على بعض دوك الكمية ودوك شوف ديال الحصد تكون واسع قد دوكا هو خصو الشانطي قد دوكا باش يدخل الديبو ملي يكون يحصد ملي يسالي خصو يدخل سد لهم الطريق لأنه قال لك قاضي هو تعدى عليه هو شحال من عام هو نهار الواحد ملي دخل القودات وشبع رشوة جا شرا الأرض وملي شرا الأرض هو طاغ عليهم هو طاغ في المحكمة ملي كان تيحكم كان طاغي هي باش دار الفلوس باش شرا الأرض هو شراها هو خد لهم الشانطي خد لهم نص الشانطي. هذا بدنا نشوف سميتو بدنا نقلبوا عليه لأن حنا ما فينا والله ما عرفينا والله ما فينا كاين هنايا شتا في التواصل الاجتماعي ما كايناش نطول عليكم ما كاينش ما شتاش ما فينا هي ما كايناش فهمتي دابا في المغرب ما شي تتعدى على شي نشوف هنا هادي اش كاين دابا الناس يصيفطوا شي حاجة في فيسبوك ولكن ما عنديش نقدرش ندخل لها خصكم تحلوها وتصيفطوها ليا نديرها الناس يصيفطوا ليا ولكن Hi guys, welcome to my kitchen. It is another gorgeous sunny day and I'm going to show you how to make the easiest dish. ايوا تكلمنا عليها بسلامة تكلمنا على اسمك السي طنجاوي تكلمنا على شتي دابا هذا هما هادو تيلحقوني هادو اليوم وانا تكلمت عليهم 3 ايام وعلى خلي قلت تاخذ معلم المداوي سيروا بعدا مليش واش انا ما عندي ما ندير انايا هادشي اللي كاين على مكناس قالك مكناس قال لك هذا هو قال لك هذا العريشي قال لك ما تيمثلش شرا مكناس كلها شرا العمارات اللي كان الاذاعه والمدارس الحره شراهم هذا العريشي ديال الاذاعه هو هذا ولد القاف لا يمثلنا حنا مكناسه مزاد حتى شي اضافه لمدينتنا ولد القاف كاع المدارس الخاصه في مكناس ديالو ما كاين غير النهم وزيد عليها داك نقولوها الزمنه اللي داير في التلفازه ما نبقاوش نقدو نجلسو مع وليدينا نتفرجوا مجموعين. هذا العريشي ديال حبي مكتوب عليه العريشي هما الناس كتبوها ومكناس دابا ولا في البحر الناس غاديين بالسيرف غاديين تيعملوا السيرف في مكناس لان هذاك اسمو داك الدراوي اسمو بونو قال لك خسر شحال ما 10 ملاير اللي خسر 100 مليار اللي خسر باش يصلح الطرق
وملي صبات الشتا ولا البحر ولا مكناس اونسي. ايوا تشوف هذا بوالو. واحد الاخر في البرلمان تينفخ. شوف هذا قلعة تشتري العصا يلعب ولا والعصا معاه. قول لي ثاني عنصري. ايوا هادشي اللي قال لي خصك تشري ميكروفون اللي ما تيسمعونيش. ايوا بشويه بشويه خصنا يجينا الفلوس من عند يوتيوب. ملي يجي الفلوس نشرو القباب نشرو هادو التيشيرت. الناس البيضاء وماشي البيضاء كاع المغاربه اللي بغا يتبحر هادي يشروها. يشرو من عندنا بزاف باش نديرو الفلوس باش نشرو الميكروفون ونلصقو هنايا وليت انا بحال دوك ديال الاذاعه. الا حدا واش انا جيت واش انا بروفيسيونيل. انا جاي هنا تندوز الوقت وصافي فهمتي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الله يطول لينا. واحد كتب لي قال لي بانه الانترو ديال البارح طويل، ولكن الانترو ديال البارح هذا كانوا معاه لافتات. ما خصنيش نتكلم دوزت لكم لافتات. هذاك بحال دابا داك في الاذاعه كاين بعض المرات يديروا هذاك يبقى داك يديروا. ايوا انا كتبت لكم داكشي وبدا تقراو. هذا في 9 دقائق فيها موسيقى وفيها الكتابه ومثالات. عاد دخلت في الموضوع. ايوا مابقاش تحقروني فهمتي. فلهذا ايوا هي هذه صافي ما كاين والو. ايوا انت شوف. ايوا الله يوفق دوك الناس اللي هذاك وصافي. هادشي اللي كاين. ما عندناش نتكلموا. بلا نشوف كاين شي موضوع اخر عاوتاني. الناس كيكتبوا لي مساكن. يزيد عمارة. مالا يزيد عمارة اش بغيتي اخويا. شكرا على فوز افي دي كيسيون. هو تيصوروها مصوريني في البار مع ديك اللافته الكرتونه. شكرا اخويا شكرا. يزيد عمارة. وهذه ديال هذه اللي تضرب راجل فهمتو. هذا وولد بلو. تحيه ليك. والحشاد كريم تا هو اللي قال لي على داك الطاغي اللي حقر عليك المراه الشارفه. واحد السيد يقول لي تنصيفط لك الفلوس والفلوس ما يدوزوش. هي هذا معروف عند الدروك ديلرز اللي فلوس كما قبلاتهمش باي بال. واش نقول لك انايا صيفط فلوس صيفط لك قميجه. وتيبان لي واحد السيد واحد المغربي في ديك الدوله باري فرونسي. عرفتي المغاربه تيشوف لك الدجاج حلال اللي ذبحوه فرنساوي. قال لك جاب لهم 10 دجاجات حلال. عرفتي المغاربه. ايوا مول البيسري بعدا ما عندوش الحق يدير الدجاج تما لانه ما مذبوحش في الباطوار فهمتي. ايوا جاو خشى مع كوكا كولا 10 دجاجات. ايوا هذاك المغربي هذاك خالد. تحيه لك خالد بلوك. تحيه لك خالد الدجاج اللي وخلصوا. والمغاربه تيبقاو يتفلاو لانهم خدام. كاين اللي خدام بالليل خدام النهار. بالليل تيجيو تيلقاو البيسري سد. الا بقى حالي يعطيو خطيه. ايوا الدجاج تيخناز مع كوكا كولا. قال لك حلال. اش من الحلال كنتي معاه فاش ذبحوه. وزيدوا داك الدجاج ما خصوش يكون عند مول الحانوت لانه ما ديش على الباطوار. الباطوار فهمتي. قال لك حلال. اش من الحلال تبقوا لينا كل الدجاج وصافي. هو هادشي اللي قال نقول لهم كلوا داك البنان البلونتان. البلونتان تيعجبهم عواز انايا. ان شاء الله غنتكلم مع الشاف تشوميري يعمل لكم واحد المأكولة بالبلاطة وتشوفوا كيفاش دايرة. هو أنا غنودعكم ومع السلامة. كان معكم المحدث قالوا إلى اللقاء إخواني المغاربة. ما تسمعنيش وأنا ملي نخدم الفيديو تسمع كريمتي. فلهذا طول الله عمركم وأقول قولي وأتفائل وأصدقائي الأعزاء. قال لي واحد تبان بحال مراكشي واحد قوي معليش الله يعاون.